اتفضل يا اشويس، عليك الله ورينا ما يحدث في كردفان بكل امانه، يعني هاي بالله عليك، هاي اتفضل. الناس يا جماعة. والله في كردفان أنا جيت محاصر، عشان ما يقول لك نظيفة ومرتاح، ما في والله. لا لا، يعني عليك الله، يعني كده بالراحة كده، ويعني عشان في هنا يعني بلابسه صعبين شديد، دايرك توريهم يعني الوضع في كردفان، نحن عاملين فيكم شنو يعني، لانه هسه الناس زي مفتكرين كردفان الجيش ما شغال يعني، لكن عليك الله يعني دايرك تورينا الوضع كله، تفضل. الناس يا جماعة، والله في كردفان أنا جيت محاصر، عشان ما يقول لك نظيفة ومرتاح. لا اله الا الله، استغفر الله. والله. الحمد لله. والله ده مني شفوق البلد تبقى كل خطورة بين الكريدي وبين الحليب وبين الحل والحل في شفشفة دي ما في أي راحة، عشان كلام واضح. والله الناس اللي في والله تحاول طريقة تأمن البلد. لا اله الا الله، ارجعوا. كل هانا نحن والله مصندين لها شيء الدين حين تبقى يبقى لا خايفين أصلا. شوف نحن في مال أرض والله ده عظمة قرضي. لا اله الا الله. لكن في حلال نتكلم عنها فاضية ما فيها. لا حول ولا قوة. يا حال. الله يحفظك. دارين شنو؟ والله وضع. دارين ذهب. ما في ذهب. دارين ذهب يا اخي، انت مشيت بير قبل. تعال من الذهب، تعال من الذهب. امك كلنا خليت هنا. يا اخي تعال. تحمي شنو ثاني؟ تعال. يا ناس والله طريقة ما عندك قرية طريقة يا اخي، ما لكم مال تنزل ناس زي حارسين، ناس حارسين شمالي هنا. تعالوا. يا اي واحد يا اخي يركب حنانه وين يركب يجي شمال يجي يعني وقاعد في شمالي هناك زين اي ثاني هنا. تعالوا. كردفان اليوم محتاجه له. قاعد لي هناك عندك شنو؟ ما عندي اي حاجة، قاعد شغال في والله اي زول محتاج له، اي زول ابنه، عشان ما تقول والله اليوم ده سخن. ها؟ سخن؟ سخن مولع. سخن كيف؟ ما تكفلوا معنا يا اخي، قاعدين هناك وتقول ترفع تسمى الاخبار من بعيد. يوم والله كردفان اقسم بالله محاصرة، عشان ما تكفلوا معنا. لا حول ولا قوة الا بالله. محاصرة، ما في زول، محل ذاته فاضي ما. الله يبارك فيك، شكرا جزيلا. شكرا شكرا مراسلنا الاشويس، شكرا. شكرا. انا اللي قدامكم. شكرا مراسلنا الاشويس على هذه الاخبار اللي ادتنا ليها، كتر خيرك بارك الله فيك. لكن السخن دي انا ما عرفتها والله. والله جد صراحة السخن دي كيف انا ما عارفها، لكن شكرا يعني وضحت لنا الصورة والحاصله. ويا جماعة هو قاعدين في الذهب، تعالوا. ذهب شنو يا اخي؟ ذهب شنو يا اخي؟ خليت امك وابوك واختك، تعال تعال سريع، تعال شغل سكن سكن شديد. والله يا جماعة الشغل سخن. والشغل يا جماعة نحن محتاجين سريع، محتاجين وزارة دفاع. اي والله يا ابو العربي محتاجين وزارة دفاع، لانه كان الشغل ده انفجع، يعني كان خليته الشغل على الاهطل الاهبل اللي اسمه طاحونه ده، الشغلة دي بتنبشك. بتنبشك عديل. انا اقول لكم كده من الواضح، تعالوا سريع اعملوا لنا وزارة بتاع الدفاع يا دولة تحشيش، اسف يا دولة تحنيس، بسم الله، دولة اسمها شنو يا جماعة؟ يا دولة تاسيس. اعملوا لنا وزارة بتاع الدفاع. اتفضل اتفضل، اخونا مستر رديم، اتفضل اتفضل اخونا قول كلامك. أتمنى من حكومة تأسيس الإسراع في تشكيل وزارة الدفاع وهيئة الأركان وغرف العمليات اللي دايرة العمل الاستخباراتي والميداني حاليا تضاف إلى وزارة الدفاع وتبدأ. قلت لي شنو؟ وزارة الدفاع. أنت أول حاجة مش دافع عن نفسك. انت وزارة الدفاع اول شيء، اول حاجة دافع عن نفسك، لانه يعني موضوعك مستحمي. بعدين اخوي تعال طالب وزارة الدفاع.